في ناس يضبطون الاستيكرات مرة كويسين. إيه. السلام عليكم. اهلا وعليكم السلام. تحذير يا ليه- علي، تحذير ليه؟ تحذير تحذير. انا روح جدد، بايكة روح جدد. بايكة. يلا جو جو. ليش؟ نشوف فاروق بدون نظارات. اشوف طالع طالع. لا لا لا، عدل عيونك. ها؟ شنو برجك فاروق؟ جدي. هذول ما تقدر تشيلهم؟ لا ميشو ما اقدر اشيل هذول. من الضغط يعني. مكرر، احذف شيء منهم. صح صح صح، انا حذفت already. صح صح، دقيقة. طرطة، حبيت النظرة هذه بس اشيل لانه مو واضح الطرطخ فاشيلها. حرام حرام، نخليه. اشيل هذه. لا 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 تشيل طرطخ. شلتها شلتها، عاد ما تترجع. ابو عابر وغلوب. لا لا لا، لا ما سويت submit. دقيقة، بسم الله الرحمن الرحيم. ما انشالت طرطخ. okay. ها يلا welcome. اصمم استيكرات صدق؟ عليكم السلام، ترى بديت. نعم. welcome. كم مصمم؟ هذول اتبعك، هذا اشيلهم، اشيل صح حق هذا too much حق الهالوين. ما ادري اي هالوين. هذا الهالوين بدعت فيه، كنت ملكة السهرة. صدق شنو كان هذا مالك؟ كليوباترا. كل احد هلك فيني، بس يعني سهرة كلها ستريتات. راونا صورة. ما راحت صورة عليك. اخليه؟ لخبطتوني. okay okay، دقيقة، ارجع اشيل هذا البومة وين هذا؟ لان فيه مكرر. اشيل اللي وجهي متين غلط، احسه مو مالكم الا ابو مهجن الحين. وسبنا. امس okay. لا عقال عقال مهجن ما يصير. والله امس بسبب وياهم. ومهجن فرعون. هلا ابو محجن، اقول لهم عقالت انت الحين ما يصدقون. هلا حبي. هلا ابو محجن، هلا هلا والله. هلا ابو خاطر، ايش حالك حبيبي؟ بخير بخير، جعلك بخير ابو محجن، كيفك؟ العلوم بخير. شو جديدك؟ فرعون. هلا نور هلا. حبيبي. نورك حبيبي، دمار منور. اعطيته ما الضربه القاضيه. يقولون فرعون، تلول حد غلط معضل. عليك انت؟ لا انت حد غلط عليك ابو محجن؟ انت حد غلط عليك قول لي. لا لا ما حد غلط عليك، يعرفون انك رفيجي، يعرفون انك في ظهري ذراعي اليمين. cheers cheers ابو محجن فاروق. حبيبي cheers. cheers cheers. قلبي بديت قلبك لا أنا. انت كذي cheers. ابو خاطر انا خاطري فيك. حبيبي حبيبي، بس انا كبرت كبرت. عادي حبي والله ابو خاطر خاطري فيك والله العظيم. شنو خاطرك يعني بالضبط؟ تطلق اكله يعني؟ يعني اني خاطري اني احبه ويحبني. حبيبي قفلت قلبي بالشمع الاحمر، ما عاد احب. شوي يا حبيبي خفايف شوي شوي شوي. لا لا ما فيني شده، ما فيني شده. حبيبي يتحمل شوي. ما فيك حيل يا ابو محجن، ما فيك حيل. والله في والله في لا شوي تفشل شوي. عمرك، لا تفشل عمرك. لا حول. والله ابو خاطر شوي شوي. اعذريني يا صفصف، اعذريني ترى تعبان تعبان عبد العزيز عقليا. bye. يخرب بيتك. بن عبد العزيز اروح، خلني ابي اكلم حصه، روح. صاحبتك. قلع يلا. تعال تبي؟ نشوف لا نجيب خلاص رباعي. لحظة، لحظة. اصبر اصبر، شوف رباعي، نجيب رباعي، خلينا نجيب رباعي يلا. اصبر ابي تجيب له هذه يعرفهم يحبونه. اهدى اهدى. ارحب يا شيك، استاذ شيك. احمد، شلونك؟ هلا سامي خاطر، اخبار؟ هلا هلا. سامي الحين okay شنب عبد هذا العزيز رسمه شلونك؟ ولا طالع؟ لا لا، هو شيء صدق شنب. انت ممكن أرحب، طاق أرحب، ليزر أرحب. شو برق أخبارك؟ ورعد طيب؟ ايام اول. لا، جلسه لا، لا، واحدة لا. بالفراعنه راح الشعر كله. خربتها، طلع الدنيا خرب كلها. الدنيا سامي خلاص. شنو؟ ها سامي زرع. يا اخي شيل ال mute، ما قال لك شيء، الرجال داخل يسلم يا اخي، ايش فيك سامي؟ شيك ترى ابو خاطر انا وابن كويس، عبد العزيز، يلا. ترى إنه قلبه نظيف أبو خاطر. كيفك احمد؟ شلون الدنيا فيه؟ والله من زمان الله عنك. يسلمك حبيبي بخاطر، انت وينك مختفي؟ والله موجود، اوقات الاوقات صاير اغيرها. إي ما تفتح نفس قبل. بس اشوف يا أبو هذا الحلال الصباح أكثر واحد بس مو يفتح براضي بث. يلعب معي. افا اكثر واحد يفتح بث هو ترى. سامي؟ مو براضي يلعب. حبايبي ممكن نركز بالتكبيس، الله يعافيكم ويخليكم. بعدين طول بعمرك. يمكن بينهم اختلافات حاجات يعني مو بدك تدخل فيها. okay MJ. سامي هذا دقيقة ابغى اخوينا سامي. ها؟ سامي البحريني هذا. هو نفسه إي. يا اخوي ما عرفته، اقسم بالله ما عرفته، اقسم بالله. ايش رايك في ال look؟ لا وجهك كبران. بعد. سامي شيل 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 شيل. بعد سمنان شنو صح؟ فيني okay. بعد شنو فيني يا ابن عبد العزيز؟ سمنان والله ما عرفتك، اقسم بالله ان انت والله ما عرفتك. ايش رايك في شنب أبو عبد اقسم بالله يا العزيز؟ سامي هذا حسابك وشو؟ انا ضايع بحسابات الثانية بس هذا ما عرفته. هذه ذي بعد. يعني حبيت والله look look حلو، العصابات، حلو look العصابات لايق عرفتك عليك. يا سامي، لا سامي انسان ترى كويس والله، والله حبوب ترى عزه. عصابتكم شو تبيع؟ ديرة حنة شنو؟ تاجرون بايش؟ تدري وشو؟ حلا شويطر. جي welcome. هذا شويطر مغشوش اصلي. هوكم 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 اندوك. سامي ما يصير داتش ولا ساكت سامي. قلبي. شباب والله بسكت يا شباب. الدبل. لا شخصية سامي طبعا شخصية هذه بسيطة. حلوة. سامي تصدق واحدة كذا بواحدة. كذا سامي حسبتك يا ولد اجنبي تخيل ابو ولد. خاطر هلا. اذا هو راح المحل شلون راح يوصف 9 ورقة الحلوة؟ الربع، 9 ورقة. خطير سامي عارفه ترى أنا هذه تسعة، حلوة. جو هذه بطل حلوة بأناملي أنا يلا يا غويصة ربع. صوبعي داخلها تاكلون إيه، أنا أصابعكم عزة، عزة، بعدها. عزة، سامي، يلا عزة. تقولون اسمعني اسمعني على ابو خاطر. سموي أبو وتردون خاطر، مرة احشم ثانية نفسك لا المحل. تطنز على لهجتنا. يا ولد ترى احترم نفسك. يبطش. لا سامي، احترم شكلك نفسك إيش دخل على اللهجة؟ لهجتنا لا شباب، تقعد تطنز. انزل عن أقول سامي وروح. انطم لا تطنز يكثر لا انت يكثر تنطم ربعي تاكل وحبايبي تبن أقول وأمون لك. عليهم. انت تاكل لا، لا، تبن. لا، لا. وأقول سامي، اللهجة سامي، أقول لا لك تقعد حقك تقول على اللهجة عادي لهجتنا. يلا قطع على لا تقعد لهجتي على عادي. لهجتنا. أقول لك لا يكثر هدي. ما لا، لا، قطعت على هدي. لهجة قطعت هدي، عليك. هدي. أنت شلون بتقولها قلدتك أنت. لا أي تقف على على لهجتنا اقول لك. شويطرك بس. يلا تاكل تبن اقول لك بس تاكل سويطر تبن. تاخذه من هني وتروح يلا يلا القبر سيدة. خلي يحترم نفسه ترى ليه تطنز على لهجتنا؟ يحشم نفسه. سيئاتك ميح مول ممسوح السيئات نفسك. سيدة. لا تخليني ادخل عليك قدام الناس الحين. سامي دقيقة. سامي لا سامي تطنز على سامي، سامي. لهجتنا. ترى لا تطنز لهجتنا على البحرينية من لهجتنا. افضل اللهجات ايش فيك؟ والله والنعم والنعم واحلى اللهجات عادي. قول لي يلا كذا بالعنود. قول لي مثلا كذا. لا انا ما قول لي ابغى كذا. اذا يمسك الجلد يمسك الجلد عدل. قاعد يطنز عليك انت والله. خلاص عليك انت يطنز على اللهجة لا البحرينيه دي. قاعد يطنز على اللهجة البحرينيه. غير حركاته. mood صوته. لا قاعد يطنز على لهجتنا. نعم هدي. فيكم. لا ما يغلط انا اعرفه. شنو ما يغلط؟ بعدين ابو خاطر ما أنت يغلط احشم ما نفسك يغلط. يا احمد. سامي، سامي، ايش ما يغلط. دخلني لا ما يغلط. دخل احمد. يطنز على أعرفه من اللهجات. سنين ما يغلط على حد هو. لا شنو ما يغلط؟ يقطع عليك. شنو ما يغلط؟ شنو ما يغلط؟ كان كله بالبحرين وسامي ايش فيك؟ قاعد يقطع على لهجتنا ليش؟ اهدى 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 ترى انا قبل كم يوم بالبحرين، انا دائما بالبحرين حبيبي. لا انت من عشان تقطع ما لهجتنا. عارف هناك أنت يا حبيبي من انت جد. مين؟ عليك. انت مين؟ انت اسكت لا لا اجيك داعوسك واتلك من داعوسك ترى انت زبالة حمام. اتلك. ايش فيك هدي؟ لا تراهم كلهم كويسين، سامي ابو خاطر كلهم كويسين. بعدين ما يسب، بشوفها ما يسب. حبايبي بعدين نشوفها. اي بعدين ابو خاطر اطلع مع نفس لهجه البحرينيين، انت ايش فيك؟ ايش تقول يعني؟ اي عادي احنا من الشرقية، لهجه الحسويه قريبه من اللهجة البحرينيه. هذا هم نفس اهدى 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 لا اهدى. بس أنت تطلع فيها. ايوه القطيف بخاطر لا تقطع فيها، والله بهدلك قسم بالله 10 بهدلك. دقائق ربع ساعة عندنا والله لا ربعنا تجيب ابو وحبايبنا. اقسم بالله لا اجيب ابو الفدا من يزعلك. فوق من تحتك عندي طب لا اتلك كابوس القطط ناقص هذا هو ابو الفدا كابوس القطط. اتمنى انا اعرف طم حبيبي. تدري ناقص منو؟ بعد. بدالي انا واحمد كابوس القطط وابو الفدا. والله العظيم العاب. اهلين قسمت. إيه. هوي شويطر تصير جو. واحدة. يا زين حلا شويطر يا رجال، هلا زين والله ابد مو إني الموقف إذا سافرت سيء البحرين سيدة أكل. تطب لي وتدعي لي ان شاء الله. لا لا احمد انا بنزل ترى. سكوري لا تحرق سكوري. ليه؟ احكم احكم. لا خلاص. okay دقيقة. ايه احكم. سامي ما عليك من بخاطر، ما عليك من بخاطر، ما عليك من. لا يوصل بلهجتنا ويطنز على اللهجة البحرينيه. لا والله العظيم، لا والله ما عاش من يطنز علينا. لا يا وهذه لا كبر الموضوع. بعدين هو هذه حساوي يعني حنة. نفس اللهجة. وهذه لا اكبر الموضوع، وهذه ما حد يرضى على حنة. لهجته. وهذه حنة تطول العمر، ادهنيها بس. واحد ذكي شايف نفسه بايع روحه قاعد يطنز على لهجتنا. الفاظك عيب، لا تفشلنا. ليش تحرج احمد في هذه الكلمات السيئة؟ ليش تحرج احمد؟ ما تعرف تدافع عن نفسك تدخل هالامور أستاذ ليش؟ سامي ما يصير تكبر الامور، عيب. بعدين في ناس في امور حبيبي. ما يصير. حكم الاولي. وبعدين هذه الكلمة بالدال مو بحلوه، عيب. حاكم انت قبل شوي. ها؟ تقول ماني حاكم انت قبل شوي. من قال انا ماني حاكم؟ انت قلتها، قلت احكم يا احمد انا ماني حاكم. محشوم يا ابو خاطر، محشوم. احمد يحكم شو حبيبي يسمونه ابو أستاذ خاطر. أحمد. حبيبي. ما عليه ما عليه ما عليه، والله انك تسوي خير واجر، والله انك تسوي خير واجر، ما شاء الله عليك. بعدين الله والله يقويك يا سامي الله والله يعينك. عجزنا نعرف انها جولة الله حماسية يعينك. ولا احكام. هذا ابو خاطر وانت قمتوا تتهاوشون عشان لا اللهجة. وين قليل الادب. كلها لهجتنا واحدة. بقول لك عبد لهجتنا العزيز واحدة يا سامي. من عبد العزيز لهجتنا كل يوم ملي الثاني مخمخة. يدش قدام الناس ما مش على لسانه غير قاعد يقط كلام عليه وعلى احمد السيد قدام الناس. احمد السيد ما يا أخي يدري هو شيء، حساوي. احمد السيد ما يدري والله شيء، خليه يقول. ما يدري شنو الكلام لا، خليه يقول. ما يعرف شنو الكلام. والله قول. الكلام اللي يقطع كلام حبيبي وجهه. انت green light. لا تكذب، لا تكذب. شوف، اول شوف، شيء شوف، سامي. لا انا من زمان ما إذا شفت أحمد سيد احمد يرضى على نفسه ولا لعبت برضه. معاك انت احمد. يا سامي ترى لهجتنا واحدة، ترى لهجتنا واحدة. من اللي يقول لهجتنا واحدة؟ لهجتنا واحدة. بعدين ابو خاطر من الحسا لهجته واحدة، نفس لهجة اهل البحرين. حنا كلنا انا ماني من الحسا ولكن اهلي وجماعتي وربعي يلا، وحبايبي. يا عبد العزيز. جولتين جولتين احكام. جولتين، اقول بس جولتين. طيب افتح جولة. لا، لا، انا ما جولة، دريت، لا، جولة، ما دريت. جولة. شوف شوف بقول لك لا، حاجة، لا، بقول لك جولة، حاجة. جولة، جولة، يا خلاص. سامي انت تتهاوشون ما درينا جولتين، لا تلوموني يا أخي. جولتين. يا اخي انا ما ادري انها جولتين، قاعدين تهاوشون من قبل شوي، تسولفون عن اللهجة، اللهجة اللهجة إيش يعني؟ اللهجة. ما يصوبك. يا شد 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 شد. قاعد تطنز على لهجتنا. تطنز عليك انت. احمد لا تتدخل في الامور انت. أنت شلون انت الامور خليك بعيد. انت مو تتكلم بهالطريقة. هي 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 لا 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 في هالامور خليك بعيد. انت نص، انت نص، انت نص قليه يا حبيبي، انت نص قليه، انت نص قليه، ما اشرح عليك، نص قليه ما اشرح عليك. وش معناتها نص قلتها قلية؟ صح؟ وش ما معناتها؟ ادري ما ادري. ما فهمت انا وش مكتوبة. معناتها، بس ما أدري. اسمع حبيبي، انت مو تلف المواضيع لانك محشور، رد الصوت. انا تكلمت في شعرك وباروكتك، تكلم فيني انا مو بشكلي، صح ولا لا؟ اما تلف وتدور وتسوي فيها لهجه وما لهجه، لا تبالغ، لا تبالغ. سوالف العجيز هذه ما تمشي علينا، سامع؟ خليك سيده، خليك سيده. بعدين اخذ وعطى. نصوب لا حد يروح عندك. عادي. خلاص. بعدين انت خليك لابس حد حبيبي، انت يروح. قاعد تتشبه بحقين نسوي لا حد العصابات. يروح له. انت تعرف تتشبه بمين حق لا العصابات؟ تنقل سوالف. عيب عليك. خلاص ابو خاطر، ايش قاعد انت ايش قاعد تنقل صوره؟ ارحبي رورو، ارحبي ارحبي. ميشو. ورد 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 ورد. شله. ورد ورد ورد. يحكموني يحكموني يحكموني. ورود ورود ورود. تكبيسه ربع، شنو تكبيسه؟ ارحبي رورو. كفو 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 كفو. ترى بوب مارلي، بوب خرالي. راوي تربل ايه، حيك. تربل يا عيال تكفون لا تفوز لا يفوز. مبارك الله يرحم شكرا يا والديكم. مبارك تكفون. شكرا يا حبيبي يا مبارك. قلب عليك. مبارك حط رز صورتك، رز صورتك، ادعم شوية زيادة، رز صورتك اول داعم عشان ما له داعي نشوفك. والله كومنتات ابو خاطر، خلي لا يقولون يفوز ترى خلي اذا يقولون. فازوا علينا الجو ننفذ الحكم ترى اشتغل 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 احمد اشتغل. مبارك خليه اشتغل يشوف صورتك ينهار. اشتغل احمد. مبارك من البحرين قاعد هاف هذول عندي. نصه بحريني نصه كويتي والنعم صديقي اشتغل يا استاذ عيال. مبارك، قاعد نص يدور. بحريني نص قاعد يدور كويتي. هدايا. رز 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 عمرك خليه ينهار، رز عمرك بعد مبارك. نص كويتي نص بحريني، يا مرحبا بك، هلا بالجار، هلا صديقنا، هلا هلا. لا هلا يا يحكمنا ترى مبارك. بيحكمني بمعجون انا اوريه. مبارك خلي شوف صورتك قدام. لا خله مبارك يا اخوي، لا تكلم تشغل مبارك ترى يعاند اذا قلت لك يعاند. حبيبي مو مبارك، مبارك وما قاعد ثاني اشوف هدايا ترى. مو بكاو. مبارك من البحرين، هذا صديقي half بحريني half كويتي. مبارك حيك حيك يا مبارك، حيك حي هل البحرين، هلا. حي حي. حبيبي يا رار شكرا. هذول يا أهل عيال البحرين جولة تكفون. يدعموني ويحبوني، ما قالوا يا شيء، ولد خلنا احنا ننفذ بننفذ احكام ادعمونا، انت ركز بننفذ ما شاء احكام الله احنا. مبارك شيخ أحمد الشباب. يدعمنا. يا مبارك ولد شيخ احنا الشباب. بننفذ احكام يا ولد. قطر دائما قطر. يا ولد ما قاعد بننفذ يبين احكام. خليه يشوف، خليه يشوف، روحوا كلكم ما في- الكومنتات ما في عنده. هذا علامة ساكت. إيه، ما- شوف ما شوف أدري يا ولد احنا خلينا شوف نفوز مبارك الحين. أبو خاطر. والهدايا ما تبين، ما ادري شنو يا ولد نازلين. خاطر ايش تبي انت؟ تكبيسات. الناس بيفوزون عليك يحكمونا يا ولد، خلينا يحكمونا يا ولد. بنفوز اسكت. Welcome صاروخ. يا غالي يا رار. سولف يقول رز رز الصورة، ما نبي الصورة يا اخوي، نبي نفوز اسكت احنا. انت، ايش عرفك انا اعرف شو اللي هاي- يخليك هاي. مقتل كذا، خلي مقتل ما ينفع المقتل. خليه ينهار. يحكمني وهو بينهار، يحط معجون على وجهك وهو مستانس. شدوا ارحب نجم الشمال، ارحب الاسطورة. ترى اخر جولة. تكفون شدوا، تكفون. تلم الخايب، تلم المدري ايش على خايب الرقا. ايوه تلموا على بعض. انا اوريكم هذه يبيلها. ابطش فيهم اذا فزنا، اذا فزنا ابطش فيهم، الان لا تبطش بحد. شوف الداعم الثاني عنده من هذه؟ في احد عنده صدى. عند سامي. مينونه من ما ادري هذه؟ عنده هذا احمد. لا تكفون تكفون لا يفوزون علينا، الله كيف يبي يرحم يسميه؟ والديكم. شدوا جحفلوا اخر شيء، ترى بيجحفلون، هم بيجحفلون زيادة، بيوصلون على 10، انا اعلمكم من الان. يلي عنده ابو خاطر واللي عندي شغله مخكم. يحب قبل شوي يقول ما ابي حكم، بعدين قال بن عزيز حط معجون على لساني، بعدين احنا رحنا فيه. انتيمك ما فهمت. صدى عندك يا عبد يا عمري يا العزيز، شو روح. سالفتك انت؟ صدى مو عندي انا، مو عندي، عند هذا سامي. عط سامي mute شوف. صدى من شنو عندي صدى؟ صدى عندك. صدى تكلم. عندك. صدى. اي والله صكيت سامي mute راح إيه. الصدى. صدى ايه. ما اسمع يا عيال الجو عندي صدى اقول لك. ميمي شكرا. ارحب يا Triple A مبارك، هلا بهل البحرين. لا، ما في صدى. هلا بهل البحرين، شكراً. منور يا مبارك، هلا بهل البحرين. ما قصرت. هلا بالاصيلين، هلا بالاصل، هلا بالفصل، هلا هلا بهل البحرين، هلا بالاصل، هلا بالفصل يا مبارك. إيه. هلا الشيخ سامي يحكم. ذيبة المري، من هو المكي. بعد راشد، بن عبد العزيز، كلم حكم باسمه. الأول. سامي ذكي والله. حيكم حيكم حيكم. ليش ذكي؟ حيكم حيكم حكمك. حيكم. حكم الاول معجون على وجهك، حكم الثاني سكوراتكم وهمية. 15 رشة عطر في بن حلقك. عبد العزيز ما أنا سكوراتهم أعطي- وهمية. ولا اعطي انا من اليوم العب بن عبد العزيز سكوراتهم وهمية، سكوراتهم وهمية. اي والله ما نفذ العطر. انزين. في الجنوب انفيه. Okay عندك بودا. هي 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 انت بن عبد العزيز سكوراتهم بودا وهمية، لا تنفذ. كيف وهمية؟ وهمية، شوف قبل شوي قاعد يقول ما جاني ما جاني شيء، وهمي تكبيس. وهمي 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 تكبيس وهمي وهمي هذا. بالله. اي لا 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 لا، لا. لا مو تكبيس وهمي. اشتغل لا، سوالف لا، العصابات، لا، سوالف لا. العصابات. انت لا، ما شفت وقف. الهدايا، انت ما شفت وقف الهدايا. قلت شلون- score، تكبيس شلون وهمي. صعد؟ اي تكبيس؟ تكبيس وهمي واضح. انت قلت شوفها. شلون نزل، تكبيس. انت عند قلت سامي، شلون شوف نزل. سامي، شوف ما سامي، عندي تكبيس دعم. وهمي. والله تكبيس وهمي اللي عندك انا عارفه. عندي دعم ما عندي تكبيس. تكبيس وهمي يا سامي، لا تزعل. سوالف العصابات هذه ما تمشي علينا، العصابات المغبره حقتك ذي اذا ما تمشي دخلت علينا. مخاطر مرة ثانية ويانا يا احمد لا انا ببطش فيك انت. قسم بالله لا ببطش فيك. لا تفشلني عند مبارك، لا تفشلني عند مبارك، لا تفشلني عند مبارك واهل البحرين الاصيلين اللي دعموني. ما تبي تفشلني عندهم بس تقولون تكبيس وهمي. لا تفشلني عند مبارك الداعم الثاني اللي عندي من البحرين. سامي شوف اللي عندك تكبيس وهمي فيكم يا جماعه. تكبيس وهمي جاني امبارح انا جاني 5000 تكبيسه. اسمعني انا يا اخي انا جاني 5000 امبارح. تكبيس وهمي 3000. اصل وفصل والله تكبيس وهمي يا ابن ادم شيك. لا تفشلني يا احمد تكبيس وهمي يا اخي تكبيس وهمي امس جاني 5000 انا طلعت. شو دعم بخاطر انهار. شوف واضح عندك شوف اكو انا score ي تغير تقول لي يا اخي واضح من 1 ل 10 شوف التكبيسات يا اخي واضح. حبيبي حبيبي بابا اسوق علي بابا عود. وين اسوق عليك؟ حتى اللي عند سامي بابا عود. حتى شوف اللي داعمينك، شوف لسه داعمينك كله user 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 user. لا تسوي نفسك بريء سامي الله يرحمه. okay احمد احمد okay انت انا دائم لا تسوي نفسك بريء. لا تسوي نفسك شوف لستة لا تسوي user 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 user. انجلع قدرك ال score. بوب مارلي الغلابه تعال يلا انجلع انجلع تعال انجلع بابا عود. امبي مينون تعال. امبي مينون تعال. يلا انجلع انجلع. لا خليك نلعب جوله يلا. حرام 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 يلا نلعب جوله عشان الوقت اللي جاي. لا تنزلون تكبيس، لا تنزلون تكبيس. بوب نديبه تعال تعال بوب ماما نديبه تعال. لا شوف شوف يا عيال شوف شوف. لا نلعب جوله حبيه. نصالح بعض نصالح بعض نصالح بعض نصالح بعض. انزل احمد مهما كان انت في ناس ضدك، في ناس ضدك. احنا قاعد ناخذ حقنا سامي. انزل. في ناس قاعدين يدعوا قاعد يخربون بثك يا سامي. في ناس قاعدين يخربون بثك. واحنا لا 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 انزل يخربون بثك. عندنا ثلاث مفاجآت. انزل مو مشكله خلي المحافظات ينفعونا حق جولات ثانيه. خلى جو okay. احمد انزل. ها؟ احمد انزل اقول لك. لا تصارخ. اقول لك انزل احسن. اوف بوب فطومه. انزل. بوب فطومه تعالي. ما تبي تنزل؟ اوف نزلت. اوف ما تبي تنزل؟ اوف يلا انزل خلك. اوف يلا بوب فطومه تعالي بش. اوف يا والله بحق اقسم بالله يا احمد انه بحق. اوف احمد قاعد يخرب الوضع. انا ما قاعد اتمادى معاه وقاعد قد ما اقدر احاول. انا ساكت معاه بس هو ايش فيك؟ اي بس هو ترى صاير مره ما يتحمل. حساس حساس. وانا ترى مهدي ال dose يعني قاعد احاول قدر الامكان. يقول له ابو خاطر ما يقول لي انا تلفون سالفه علي، يقول له ابو خاطر انقلع ما يقول لي انا. يلا يلا يا شباب ينهار. يلا نشوفك على خير احمد. يلا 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 مع ابو خاطر.